الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك يا رب شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك يا رب العالمين، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك يا رب العالمين، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا يا رب العالمين. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا يا رب العالمين، واجعله الوارث منا يا رب العالمين. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل جنة الفردوس هي دارنا يا رب العالمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، وكف كيدي الكافرين عنا وعن المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن والاستقرار في بلادنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح ذات بيننا وبين المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن والرخاء في بلادنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا شهر رمضان يا رب العالمين، وأعنا على صيامه وقيامه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخافتك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء، وليسقى منا دواء،
ولذنوبنا محسسا وللنار مخلصا يا رب العالمين. اللهم البسنا به الحلل واسكننا به الذلل واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم لا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت حسبنا أنت ونعم الوكيل يا رب العالمين. اللهم بارك هذه القرية خاصة وجميع قرى المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم بارك في مائنا ومرعانا يا رب العالمين. اللهم بارك في ذروعنا وزروعنا يا رب العالمين. اللهم اصلح شباب المسلمين عامة وشبابنا خاصة يا رب العالمين. اللهم احفظهم من تقليد شباب الكفرة واليهود يا رب العالمين. اللهم اصلح نساءنا خاصة ونساء المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم احفظهن من التبرج والسفور يا رب العالمين ومن تقليد نساء الكفرة واليهود يا رب العالمين. اللهم اصلح شيوخ المسلمين عامة وشيوخنا خاصة يا رب العالمين. اللهم انصرهم لأوليائك من الناصرين يا رب العالمين ولسنة نبيك من التابعين يا رب العالمين ولكتابك من التالين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه يا رب العالمين وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وأغننا بفضلك وجودك وكرمك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم إياك أملنا وما عندك طلبنا ولرحمتك رجونا ومن عذابك أشفقنا. يا من ليس معه رب يدعى ولا فوقه خالق يخشى. يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا ولا على كثرة الهوائج إلا تفضلا وإحصانا. رب لا تجعلنا شقيا وكن بنا رؤوفا رحيما يا رب العالمين. اللهم أنت ترى مكاننا وتسمع كلامنا وتعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن الخائفين الفقيرين المعترفين إليك بذنوبهم نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الحقير وندعوك دعاء الخائف الفقير. رب لا تجعلنا شقيا وكن بنا رؤوفا رحيما يا رب العالمين. اللهم هون علينا سكرات الموت يا رب العالمين. اللهم هون علينا سكرات الموت يا رب العالمين. اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره
واجعل القبر خير بيت نسكنه، واجعل ما بعده خيرا لنا منه يا رب العالمين. اللهم ذلنا في ذل عرشك يوم لا ذل إلا ذلك يا رب العالمين. اللهم أعطنا، اللهم اجعلنا ممن يعطى كتابهم بيمينه ويقول هاؤم اقرءوا كتابيه، إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية يا رب العالمين. ولا تجعلنا ممن يعطى كتابهم بشمالهم فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه. ولا تجعلنا ممن تقول عنهم خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. الله الله أكبر. الله الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.